وبما انه مر علينا عيد الام، والام العراقية ماكو انسانه مثلها صبرت بالحياة وتعبت. الحمد لله رغم الارهاب ورغم القتل والتفجيرات لليوم امهاتكم تتعب عليكم وتدعمكم حتى تكملون كليه. الله يوفقكم ان شاء الله. احلى شيء عند امي لون عيونها، ايش ما اركز بيها دوخ بلونها. الناس داخت بالخضار وبالسواد وام فوق عيون، الناس داخت بالخضار وبالسواد وام صورة والدي على جفونها. خطوة بأثر خطوة العمر هيجي يفوت، وعند ام العمر ونه بأثر ونه. الاسود مر شعرها مرت الخطار، تراكض راسها من الشيب للحنة. ام الحاسبة بشجرتنا كم عصفور، وتعدهن بالاسامي من يردنا، واذا ردن نقص واحد تهيم وياه واحد من ولدها ما رجع جنة. وحاكيها ويا روحي ويا روحي ويدوي بي الخوف، ليمر العمر وبغيرها تغنى. يما بيش حلبج والإعزاز هواي، بكل اكتار ابويا لو كتر منه. ابداعت حيرته من مر علينا العوز، ابداعت شكو قماط بحضنك تهنى. لا تزوجيني خايف كيدهن يرميك، وخاف تصير جيت لشوفتك منه. شفت القال لما بروحي ما وفيك، لكن ثقل وجهه بليلة الحنة.